بدون التأخير أنا ألتمس فضيلة الشيخ القاري المقري حسن متليلى عبد الله من تنزانيا أفريقيا تفضل أن يأتي ويثلج صدورنا بتلاوته الممتازة المأمونة، فليتفضل مشكورا، فجزاه الله خيرا وقبل سعيه وضاعف أجره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. My name is Hassan Abdullah Mumtanila from Tanzania. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها ما شاء الله. ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر ما شاء الله. ما شاء الله.
ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل يوم نطوي السماء
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ما شاء الله. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم الله ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. ما شاء الله ما شاء الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. جزاک اللہ فی الدارین. ما شاء اللہ. یہ تھے فضیلت الشیخ القاری المقری حسن مطلعہ عبداللہ من تنزانیہ، جو ایک مخصوص انداز میں قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے.